السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. اليوم بدنا نعمل 4 حلويات باردة ما بتحتاج لفرن، كتير لذيذة وسهلة. حنعمل كيكة طبقات الأوريو ب3 مكونات فقط، طعمها رائع بتبرد على القلب كتير. حنعمل كيكة السنيكرز الباردة كريمية، طعمها جدا لذيذ وطريقتها كتير سهلة. بالإضافة لكيكة طبقات اللوتس الباردة من دون كريمة بقوام كتير ناجح وطعم كتير لذيذ. وآخر كيكة حنعملها هي كيكة الكريم كراميل الباردة ب3 طبقات، سهلة جدا ولذيذة كتير. كل وصفة من هالوصفات أحلى من التانية. خلونا دغري نبلش ونشوف المقادير. أول وصفة حلا هنبلش فيها هي كيكة السنيكرز الباردة، طعمها جدا لذيذ، طريقتها سهلة. أول طبقة مكونة من 2 كيك شوكولا، كل كيك وزنه 100 جرام. بنرطبه بعدة ملاعق من الحليب السائل. بالخلاط بدنا نحط 5 حبات جبن كيري أو أي جبنة كريمي، بالإضافة لعلبة ونص من القشطة. بنترك نص علبة مشان الطبقة اللي بدنا ندوب فيها بعدين السنيكرز، فبنضيف هون بس علبة ونص مش علبتين. بالإضافة لظرف من الدريم ويب أو الكريم شانتيه البودرة، وظرف من الكريم كراميل، وحتى شوي نرخيهم بنضيف عليهم 4 ملاعق كبار حليب سائل. نخلطهم بالخلاط حتى يصيروا متجانسين بهيدا الشكل، ومنصبهم فوق طبقة الكيك. وفوق هيدي الطبقة بدنا نحط عدة قطع من البسكويت السادة مغمس بالحليب، بنحطه فوق الطبقة بهيدا الشكل، بنوزعه على كل الجهات. هلأ منفوت الصينية على البراد شوي حتى تبرد لما نحضر الطبقة الثالثة. عندي هون 4 حبات من السنيكرز، ضفت عليهم نصف علبة القشطة اللي خليناها من تاني طبقة، وبدي دوبهم بحمام ماء يعني على البخار بنار هادية تكون مش قوية. بدنا ندوبهم حتى يدوبوا عنا بشكل كامل ويصيروا بهيدا الشكل. وهيك بس تدوب بالكامل بتصير جاهزة حتى نحطها بالصينية فوق الطبقات، ونوزعها بالتساوي على كل الجهات. ونشتغل دغري هي وسخنة حتى تتوزع معنا دغري بسهولة قبل ما تبلش تجمد وتصير شوي صعب انها تتوزع. هلأ بعد ما نوزع الصينية بنفوتها على البراد لمدة 4 ساعات حتى تبرد منيح وتصير جامدة على بعضها وتتقطع معنا بسهولة. وبعد 4 ساعات بتصير جاهزة عنا للتقديم وللتقطيع، وأكيد فيكم تتركوها أكتر. وصفة كتير ناجحة، قوامها كتير حلو، طعمها كتير لذيذ. وصفتنا التانية كيكة طبقات الأوريو الباردة ب3 مكونات فقط، كتير سهلة ولذيذة. بيلزملنا كريمة خفق، بدنا 750 مليلتر يعني هيدي العلبة ونصف علبة تانية. كريمة الخفق لازم تكون كتير كتير باردة، والوعاء كمان فيكن تبردوه حتى تخفق معكن وتشد بشكل أظبط. وبدنا نخفقها حتى تشد معنا بشكل كامل، بتاخد عدة دقايق. لازم نوصل لقوام كثيف يكون ماسك على بعضه ومش خفيف حتى تمسك القطعة بس بدنا نقطعها. وهلأ بدي اضيف عليهم 9 حبات جبنة كريمي، فيكن تستعملوا اي نوع، انا عم بستعمل بهيدي الوصفة هيدا النوع. بدنا نخفقن اول شي على جنب قبل ما نضيفهم على الكريمة حتى يتجانسوا ويكونوا لينين عنا، مش كتل صغيرة جوا الكريمة. وفينا كمان نضيف لهم هيك عدة ملاعق من الكريمة شوي شوي، فبصير خفقن اسهل وبصيروا لينين معنا بشكل اسرع. بس نوصل لهيدا القوام بصيروا جاهزين انه نضيفهم على خليط الكريمة، ونضيفهم مباشرة وبنخفق كمان الخليط بنرجع حتى يتجانسوا بشكل كامل. هلأ بعد ما صار خليط الكريمة جاهز عنا، بالصينية اللي بدنا نعمل فيها الحلو بدي حط 12 كيس من الأوريو، كل كيس بيحتوي على 4 قطع، بدنا نوزعه بشكل طبقات حسب ما بنحتاج لكل طبقة. بنحط أول طبقة من الأوريو هي كاملة من دون ما نغمسها بأي شي، بنحط فوقها طبقة من خليط الكريمة اللي عملناه. نحن حنترك الحلا وقت طويل بالبراد حتى يتبرد، فطبقات الكريمة بترطب الأوريو عنا، بيصير رطب بنفس الوقت حيكون كامش على بعضه ومحافظ على قوامه، وحيعطينا كتير هيك نكهة كتير لذيذة متجانسة مع الكريمة. بنضلنا منكمل الطبقات حتى نخلص كل قطع الأوريو اللي عنا، وحتى نخلص من طبقات الكريمة كمان.
الحلاوة بهيدي الوصفة معتمدة على قطع الأوريو، هي كفيلة بأنها تضيف الحلاوة اللازمة لهيدا الحلا. يلي بحب إسا زيادة حلاوة أكتر، مع إنه هي ما بتحتاج، بس في حال انتو بتحبوا أكتر فيكن تضيفوا سكر بودرة على خليط الكريمة بتخفقوه معه حتى يتجانس بشكل كامل. واخر طبقة منوزعها بشكل متساوي، وللتزيين فينا نزين باللي بدنا اياه. انا طحنت كيس اوريو بشكل خشن وزينت فيه الوجه. هلأ منفوته على البراد لمدة 4 ساعات على الأقل، كل ما تركناه أكتر كل ما أفضل. بتتجانس طبقات مع بعضها وبيرطب الأوريو من الكريمة، بيعطينا نتيجة كتير لذيذة. فينا نتركه ليلة كاملة كمان لنتيجة أفضل. فينا كمان قبل التقديم بساعة مثلا تحطوه بالفريزر، اسا بيعطيكم كمان قوام كتير حلو. في حال عبالكم هيك شي قريب للآيس كريم، كتير بيطلع نكهته لذيذة وقوامه كتير حلو. كتير بنصحكم تجربوا هيدي الوصفة. هلا وصفتنا الثالثة، كيكة طبقات اللوتس الباردة من دون كريمة. كيكة جدا لذيذة وطريقتها سهلة. بيلزم لنا 40 قطعة لوتس. بدنا نصفن أول شي. أول طبقة بدنا نحطها قبل ما نجهز الخليط، حتى الأجزاء اللي على الطرف منجهزهم. كرمال الخليط بس يجمد معنا على النار دغري بدنا نصبه، ما بدنا نلتهي بين الطبقات. هلأ لخليط طبقة اللوتس بيلزم لنا 4 أكواب من الحليب السائل مع 5 ملاعق كبار مليانين من نشا الذرة. بدنا نخفقهم بشكل منيح على البارد من دون أي حرارة، وبعدين بدنا نضيف عليهم نصف كوب من السكر ونخفق شوي. وهلأ بدنا نحطهم على النار. بعدين حنضيف عليهم زبدة اللوتس. عندي هون 3 ملاعق كبار مليانين من زبدة اللوتس، بس مش هلأ حنضيفهم بس شوي يطفى الخليط حتى دغري يبلشوا يدوبوا معنا وما هلأ يعذبونا. منحط الخليط على النار، نار هادية لمتوسطة، ما منقوي النار أبدا مشان ما يلدع الحليب معنا وما يتكتل النشا من تحت. ومنضلنا منخفق لحتى يبلش يدفى. بس يدفى منضيف زبدة اللوتس عليه ومنكمل خفق وهي لحالها بتدوب معنا. ومع التحريك المستمر بتدوب الزبدة بشكل كامل، بتعطينا لون كتير حلو ونكهة كتير لذيذة كمان. هلأ بدنا نكمل خفق بشكل مستمر حتى نحصل على قوام متماسك منيح على بعضه، ما يكون عنا رخو أبدا. ضروري بعد الغليان النار بتكون هادية وما منشيل ايدنا ابدا عن التحريك. نتركه شوية بعد الغليان ضلنا منحرك لحتى نوصل لهيدا القوام الثقيل. بدنا قوام ثقيل مش قوام خفيف. وهو كمان حيشد معنا كمان، بس بده يبرد اسا بعدين. منصب اول طبقة من خليط اللوتس فوق البسكوي، منحطه بهيدا الشكل، منوزعه بالتساوي. ومنكمل الطبقات كلياتها بنفس الطريقة. منحط اللوتس ومنحط فوقه طبقة الخليط الكريمي. وبعد ما نخلص كل الطبقات حيزين الوجه ببسكوي اللوتس المطحون وبسكوي الشوكولا المطحون. فيكن تزينوا بالطريقة اللي انتو بدكن اياها. كرمال اعمل فصل بين النوعين منحط هيك بالسكين شوي، منعير الشكل اللي بدنا اياه، بس ما منفوت السكين كتير حتى ما تأثر على شكل الطبقات. وزعت البسكوي بهيدا الشكل طبقة جنب التانية حتى نملي الوجه. وهلأ جاهزة حتى نفوتها على البراد. منفوتها ساعتين حتى تجمد بشكل كامل. تتقدم باردة، قوامها كتير حلو مثل ما شايفين وطعمها كتير لذيذ. كتير بنصحكم تجربوها. وهلا اخر كيكة عنا هي كيكة الكريم كراميل الباردة بثلاث طبقات. كتير كيكة سهلة وحلوة. لأول طبقة بيلزملنا كيك جاهز وزنه 400 جرام. فيكن تستعملوا اي كيك متوفر عندكم بالبيت متبقي، وفيكن تستعملوا كمان بسكوي مطحون في حال ما متوفر عندكم كيك. نطحنه بشكل ناعم بهيدا الشكل مع الاطراف من دون ما نشيل منه اي شي. ومنضيف عليه 4 ملاعق كبار من الزبدة المذوبة ومنخلطهم بشكل منيح حتى نحس انهم هيك تماسكوا مع بعضهم. منضيفهم شوي شوي للزبدة حتى نوصل للقوام المطلوب. في حال احتجنا اكتر كمان منضيف شوي شوي. بدنا نوصل لهيدا القوام، ما يكون كتير متماسك على بعضه وبنفس الوقت كمان ما يكون كتير كتير فارط. هلأ منحط اول طبقة بالقالب ومنوزعها بالتساوي ومنرصها بايدنا حتى تكون هيك متوزعة بالتساوي. لازم تتوزع معنا بسهولة. مثل ما قلت لكم في حال ما بدكن كيك فيكن هيدي الطبقة تحطوا فيها بسكوي مع الزبدة. هلأ منفوتها على البراد حتى نحضر الطبقة التانية. لطبقة الكريم كراميل بيلزم لنا 4 أكواب من الحليب السائل بحرارة الغرفة.
بدي أضيف عليهم 5 ملاعق كبار من نشا الذرة، بالإضافة لظرفين من الكريم كراميل البودرة، متوفر بالسوبر ماركت بستاند الحلويات، فيكن تستعملوا أي نوع. وبدنا نخفقن على البارد من دون أي حرارة حتى يروح عنا التكتلات اللي من النشا. بعد ما نتأكد إنه انخفقوا بشكل كامل وما يكون عنا أي تكتلات، منضيف سائل الكراميل اللي بيكون موجود كمان بظرف الكريم كراميل البودرة. منضيفه هلأ بهيدي المرحلة، هو اللي حيعطينا الحلاوة كمان ويضيف طعم الكراميل أكتر، بالإضافة لملعقة صغيرة من سكر الفانيليا. وهلأ بنحطن على النار. على النار نار هادية لمتوسطة، بس يبلش يدفى شوي الخليط عنا منضيف عليه ملعقة صغيرة من النسكافيه أو أي قهوة سريعة الذوبان. منضلنا منخفق لحتى يشتد عنا القوام بشكل منيح. بعد الغليان منلوث النار منخليها هادية، وما منشيل ايدنا ابدا لحتى يتقل عنا بهيدا الشكل. لازم يصير القوام تقيل ومش خفيف ابدا حتى تقدر تتقطع عنا قطع بشكل كامل وما تعذبنا. منصب الخليط مباشرة هو وساخن على طبقة الكيك ومنوزعه بالتساوي. هلأ بنترك الخليط شوية يدفى بحرارة الغرفة، بنرجع بعدين بعد ما يدفى بنفوته على البراد لمدة ساعتين. قبل ما نطلعه بشوي بدنا نحضر صوص شوكولا سريعة. بيلزم لنا كوب من الشوكولا أو 150 جرام بدنا نقطعه، بالإضافة لربع كوب حليب سائل وعلبة قشطة وزنها 170 جرام. فيكن تجيبوا بار شوكولا دغري جاهز وزنه 150 جرام، وفيكن انتو مثلا تستعملوا حبيبات شوكولا او تستعملوا اي قطع شوكولا بدكن اياها، بس تكون الكمية عنا كوب كامل. منحط المكونات كلياتها بوعاء مندوبها حتى تصير عنا دايبة بهيدا الشكل بحمام مائي على البخار. ما منقوي كتير النار حتى ما تشد عنا الشوكولا، بس تدوب بشكل كامل. منحطها فوق طبقة الكراميل بعد ما تكون كمان تبردت طبقة الكراميل بشكل كامل. وهلأ بنرجع نفوتن على البراد لساعة كاملة حتى تشتد عنا طبقة الشوكولا وتجمد أكتر. فينا نقدمه مثل ما هو وفينا نزينه باشياء بدنا اياها. انا حزينه بزبدة اللوتس دوبتها وحاعمل فيه خطوط رفيعة على الوجه، مثل ما قلنا بتزينه حسب الرغبة. كل الحلويات اللي عملناها بتتقدم باردة، كتير سهلة وكتير لذيذة ومن دون فرن. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفات. هيك بنكون خلصنا الفيديو لليوم. بتمنى منكم تجربوهم، تعطوني رأيكم فيهم وقولوا لي اي اكتر وصفة حبيتوها. صحتين وهنا.